مرحبا يا عمو. أهلين. ليش قاعد هون انت؟ نحن بشار الأسد قتلنا. ايوه. نهبنا. أشو نحن بدنا له؟ لأننا قاعدين هون. أشو بدنا له؟ نحن بنعبي مي بنشرب هون. أشو نحن عملنا؟ نحن ما لنا ذنب. أشو نحن عملنا له؟ نحن بنشرب هون. يا أخي ليش عم تبكي انت يا عمو؟ بشار نهبنا. قتل بيوتنا. نهبين. ما عندنا شيء نلبس والله العظيم. هدلكم بيوتكم؟ هديهم كلهم ما عندنا شيء. هون نشرب مي. ناطر نقعد عند الجماعة. ايه. نقعد نسهر عندهم. اشو بيهون؟ والله العظيم ولا خلانا نقعد دقيقة بالبيت. هو بشار الأسد واقع طير. نسقطه بهالصر معي. والله أكبر. الله أكبر والثوار الأحرار هيسقطوا بهالصر معي. ايش خسر لكم طالعين انتم؟